طب دي الحله اللي هيتعمل فيها المقلوبه، ودي الشوربه بعد ما تضاف عليها كل البهارات. سليم كده البهارات، ودي الذره الحلوه، وده الرز منقوع، وده الفراخ بعد ما اتشوحت في البصل ورجعت اتسلقت، وكان ما احنا قلنا لما اتسلقت تحط البهارات، والشعريه والبتنجان اللي كان اتحط على الشوك ملح وبعد كده لف في دقيق كده واتحمر، وده الطماطم. طب هنعمل ايه بقى؟ هنعمل ايه؟ اول حاجه هنجيب الفراخ دي كده ونقوم رصينها. سليم، الفراخ تترص خلاص. ادي عود القرفه نزل معاها. البصل دي هناخده في الاخر، هناخدها في الاخر، مش هنسيب حاجه يعني. خلاص اوكي. ادي اهو، ادي كده اهو، ونرصها كويس. سليم كده خلاص. دي اول حاجه كده خلاص. طيب ايه تاني؟ ممكن مثلا نقوم حاطين شويه بتنجان كده مثلا يعني. خلاص ممكن نحط شويه بتنجان عادي يعني، ايه بسرعه كده، شويه بتنجان خلاص. شويه بتنجان اهو، وادي شويه بتنجان، وادي شويه بتنجان، وادي اهو كمان بتنجان خلاص كده. ممكن نحط مثلا، نقوم حاطين ايه شويه، ممكن نجيب شويه رز، نجيب شويه رز. سليم، ونحط كده رز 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 ورز اهو، رز، نحط رز، حطينا رز كده، شويه رز خلاص كده. ممكن نجيب شويه شعريه، ماشي، شويه شعريه، شويه شعريه كمان. لازم نرتبها كده عشان ايه ما يبقاش في فراغات يعني. خلاص نرتبها كده، هي محتاجه تترتب اكتر. خلاص كده. وممكن بعد كده نجيب شويه ذره، نجيب شويه ذره كده ونحطهم كده اهو. سليم. وممكن نرجع نجيب ايه طماطم مثلا، ادي طماطم، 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 في شويه شطه هنا كده. سليم. ممكن طماطم كده. نقوم راجعين للبتنجان. سليم كده خلاص. نحط بتنجان كده مثلا اهو بين الفراغات بتاع الطماطم دي. كده بتنجان تمام، وادي هنا بتنجان، وادي هنا بتنجان. سليم كده. وادي كده ايه بتنجان، وادي كمان هنا بتنجان. خلاص ايه تاني نعمله؟ نرجع للرز تاني، نرجع للرز تاني. ادي الرز تاني، نحط رز، يلا رز كمان، ورز كمان. ادي رز تاني، حطينا رز تاني صح كده. نعمل ايه تاني؟ ممكن نرجع نحط شوية شعرية اهو، ونجيبها احسن بالبتاع دي. زي كل الشعرية كده. خلص الشعرية. وشوية فاصولي، قصدي ذرة تاني.
ذرة تاني. طيب وادي ايه طماطم كمان، وشوية الشطة الفاضلين بالصوص بتاعهم. تمام خلاص كده. واحنا شكل البتاع بيبطل معانا التليفون. نحط البدنجان بسرعة. سليم كده. وادي اهو سليم كده. وادي ايه اهو. وادي ايه بدنجان. طيب ونحط ايه بقية الرز. نحط ايه بقية الحمص، الذرة قصدي، ده مش حمص. سليم كده. ها حاجة مفتخرة، حاجة مفتخرة. ونحط بقى ايه شوربة بالكمية. الشوربة كده كترت، مش عايزين نزود عن كده. حلو كده الشوربة. بس كده، بس كده الشوربة تبقى يا دوبك، ما تعلاش عنها. سليم تبقى حاجة يا دوبك بس. وكده ايه نحطها على النار، نحطها على النار. سليم. انا ممكن اشيلها كده اهو، واحطها على النار واغطي عليها. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. معلم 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 معلم.